السلام عليكم ورحمة الله متابعين ديال مدام برومو، مرحبا بكم في فيديو جديد. غنشوفوا ان شاء الله العروض ديال كازيون ابتداء من 6 نوفمبر الى غاية 12 نوفمبر ان شاء الله. Alors اول عرض معنا هنايا هو هاد الدقيق ديال النواره ديال القمح الطري، يعني ال force كما كنقولوا له، كيبقى ب 41 درهم فعوض 48 درهم ولا 49 درهم تقريبا بحال قلتو واحد 4 دراهم الكيلو باش كيتقام هاد ال paquet هادي ديال 10 كيلو. السمية ديالته الشماليه، ما عرفتش شكون اللي كيعرفها ولا ما كيعرفهاش. المهم راه يبقى بثمن اقتصادي جدا هاد ال paquet ديال 10 كيلو. من بعد ندوزو لهاد الروز هذا طويل ب 47 درهم، فيها 5 كيلو، يعني كيتقام بقل من 10 دراهم الكيلو، قل من 10 دراهم. المهم هذا فاش قلبت عليه لقيت بانه بحال ضاربين ليه نص طيبه، بحال ملي غتجيبوه دغيا غادي يطيب ليكم، ما عرفتش كيفاش كيديروا ليه. المهم كيكون ساهل في الطياب، ماشي شي روز اللي كيتعطل ما كيتلصقش. هذه حتى هي من المميزات ديالو هاد الروز اللي كيتسمى هنايا مبخر. من بعد عندنا هاد les pâtes ديال النور، فيها 400 غرام، كدير 8 دراهم ونص، ولكن ماشي وحده، بجوج بيهم، جوج باكيات ب 8 دراهم ونص. راه ثمن اكثر من اقتصادي، لان راه كل وحده فيها عليه نص كيلو تقريبا، بحال قلتو كيلو بهاد الثمن هذا. Donc عندنا هنايا الزيت ديال ويلور، لا الزهور كتشبه الويلور، كدير 36 درهم paquet، قرعه فيها 2 لتر، ناقصين فيها شي حاجة قليله ماشي بزاف، 2 دراهم. كاينه قهوة ديال استرا ب 25 درهم فيها رابعه. كاينه اولا كتبقى ب 18 درهم و90، هاد produit باقي جديد يلاه خرج، فيها لتر ولا بغيتو تقولوا كيلو، voilà فيها كيلو، يلاه ولات هاد القرعة ديال الكيلو، ما كانتش قبل، كدير 18 درهم و90، كتخام اقتصادية. اللي جمعتوا البوطات الصغار ومع هادي ديال كيلو غتلقاو هادي طالعه قل، يعني اللي كيستهلك بزاف هادي كتبقى احسن من دوك البواطات الصغيورين. من بعد كاينه الطون، البواطه ديال 3 كدير 18 درهم و90، يعني ناقصين لكم 3 ديال الدراهم. التحفظ اللي كيبقى عندي هو هاد الطون هذا واش مزيان ولا ما مزيانش المايسترو. الا كان شي واحد فيكم déjà مجربو يفيدنا عافاكم ويقول لنا شنو كيفاش كانت التجربة ديالو. من بعد كاين الموتزاريلا بريميرا ديال la marque غاستروميكس، فيها 200 غرام، كدير 12 درهم و95. Après كاين روزا موزا بريميرا، واحد النوع اخر حتى هو ديال الموتزاريلا، كدير حتى هي نفس الثمن 13 درهم، حتى هي فيها 200 غرام. بحال قلتو هاد اربعة برودويات بربعه بهم دايرين نفس الثمن اللي هو 13 درهم. كاين هاد موزا ريميرا موف وكاينه الاخرى موزا بريميرا 200 غرام، كل واحد والذوق ديالو. كاين اللي كتعجبو اللي بايضه بالاحمر، كاين اللي كتعجبو اللي فيها موتزاريلا بيضة ما كتكونش مالحة بزاف، كل واحد والذوق ديالو. كاين اللي كتعجبو ديك ال noir، كل واحد شنو تيعجبو. المهم راه كلهم فيهم 200 غرام وكلهم غيبقاو ب 13 درهم، ناقصين فيهم 5 دراهم. من بعد كاين هاد الحليب هذا ديال الجبال ديال 6، فيه 500 ml في كل وحده، كيبقى ب 28 درهم فعوض 35 درهم، ناقص 8 دراهم في le pack كامل. هذا الصراحة ثمن زوين بزاف، حيت surtout ان هاد الحليب هذا ما تيخسرش، يعني تقدروا تجيبوه في الدار ويبقى عندكم في الدار ما يطرى ليه حتى شي حاجه. عصير فورتي ب 7 دراهم. Le paquet ديال مزية ديال كومبليت برو، كومبليت برو ديال 5 كيلو كتبقى ب 40 درهم، توفير ديال 6 دراهم. المهم كومبليت برو فايت لي شرحتها لكم، كتكون ما كتحتاجش تزيدي لها ال force باش تجيك رطبه وزويونه وهشيشه. كيكونوا زايدين لها هما déjà شوية ديال ال force من عندهم، واخا ما تيكتبوهاش، تيكونوا زايدين شوية ديال ال force، تيكونوا زايدين شوية ديال المحسنات. المهم في الخدمة ديالها ما تتبانش بحال ديك ال complet القاسية القاصحه المدقصه، تجيكم خفيفة شي شويه. Donc 5 كيلو ب 40 درهم. من بعد كاين بحال 8 كيلو الكيلو، 8 درهم الكيلو. من بعد كاين هاد الثانية الفينو ديال ثانية كيبقى ب 37 درهم تقريبا، 36 درهم ونص، فيها 5 كيلو، بحال قلتو 7 دراهم الكيلو تقريبا. من بعد كاين هاد le paquet ديال هاد ال pack ديال الاتقان ديال السباغيتي، جوج ديال نص كيلو وحده ديال الرابعه، بثلاثة بهم 18 درهم تقريبا، ناقصه 8 دراهم في هذاك le pack كامل. من بعد صلصه المايونيز ناقصه 3 دراهم. Le pain الخبز ديال الطاكوس ناقص 6 دراهم، هذا فيه 6 ديال البياسات ديال 25 سنتيم في العرض في القطر. الرز ديال بسماتي ديال كيلو داير 20 درهم، ناقصين فيه 15 درهم. المهم هذا الرز ديال بسماتي ديال بصح باين من الثمن ديالو 35 درهم، واخا كاينين روزات اخرين بسماتي الصراحة ماشي بهذا الثمن وحتى هما زوينين، زعما ما وصلينش لديك la qualité الواعره، ولكن والله الا زوينين. انا فايت لي مجربه دوك الرز بسماتي اللي كيكونوا في paquet ديال 5 كيلو، زوينين زعما الصراحه، ماشي تسمعوا كيلو paquet ديال 5 كيلو تخافوا، لا لا والله الا فايت لي مجرباهم زوينين. من بعد كاين هاد le pack ديال ثلاثة الباكيات ديال الكسكسو كلهم ب 16 درهم، يعني ناقص 10 دراهم غتنقصوا الا خديتو هاد le pack واللي باش تاخذوا بال détail. من بعد كاين هاد les confitures ديال العيشة ديال البرتقال ديال الليمون ب 15 درهم ونص، ناقصين 3. 3 دراهم على الايام العاديه. سميتهم هاد اندومي، ما غاديش نهضر عليها كاع، غندوز، لا لا اشجع ولا انصح. كاين هاد les biscuits ديال Croc، Petit Croc، ناقصين فيهم حتى هما شي شويه، كيبقاو ب 7 دراهم. كاين اوريو حتى هو ناقصين فيه 2 دراهم. Délice Kinder حتى هو ناقصين فيه 7 دراهم، كيبقى ب 21 درهم. المهم هادشي كامل ماشي اساسيات، ماشي هو le sujet ديالنا. حنا هنا دابا كنشوفوا vraiment داكشي اللي مهم بزاف ديال كل نهار. المهم هاد les chocolats ديال ميلكا اللي بغاوهم راه ناقصين فيهم بزاف، هانتوما ناقصين هنا 10 دراهم في هاد le pack ديال ميلكا. هذا الطويل ناقصين فيه 7 دراهم، هذا ناقصين فيه 8، هذا ناقصين فيه 3 دراهم. المهم هادشي كلشي راكم عارفين déjà، غتكونوا فايت لكم خديتوهم، بسكوي مخلط مع الشوكولاط. من بعد كاين هاد شرائح ديال البطاطا اللي sûrement ديال الفريغو، كيبقاو ب 31 درهم. ما كنشوفش الصراحة الاهمية ديالهم نهائيا ولا انني نشريهم نهائيا. بغيت بطاطا غنجيبها ونصيبها ونقليها، علاش غنبقى نشري فيها في الفريغو والثمن مضروب في 6؟ donc انا بالنسبة لي هذه ماشي برومو. هادشي ديال لانشون والمورتاديل حتى هو بالنسبة ليا ما نشوفش فيه وما كنصحش به، ندوزو. عندنا هنايا الفرماج ديال شيزلي ب 45.95، يعني راه ناقصين فيه، واخا كاتبين تما 59، ماشي 59، normalement تيدير 50 درهم في الايامات العاديه. ما عرفتش فين شفتو اليوم، واقيلا شفتو في بيم ولا ما عرفتش فين شفتو، 50 49 درهم، donc دابا كيبقى ب 45 درهم ولا 46. من بعد كاين هاد le pack ديال الجبال، le lot فيه جوج، كيبقاو بجوجهم 17 درهم، ناقصين 5 دراهم اللي كتربحوا الى خديتو le pack ديال جوج، احسن ما تاخذوه بال détail. كاين هاد le fromage râpé اللي مخلطين فيه اربعة الانواع ديال les fromages، فيه 150 غرام، كيبقى ب 14 درهم، ثمن زوين صراحه. من بعد كاين هاد القراعي ديال الماء ديال المنبع، حتى هما ناقصين فيهم 5 دراهم في le pack ديال 12. كاين هاد الياغور ديال الجبال، ديال les fraises، ديال ال mangue، كلهم كيعطيوكم جوج فابور، يعني ناقصه لكم 5 دراهم في الثمن. رايبي جميلة حتى هو كاين فيه promotion، كيبقى le pack ديال 8 كيبقى غير ب 16 درهم. هاد نفس la promo كاينه حاليا في مرجان ولا لا، pardon ماشي بيتزا، جبن مبشور fromage râpé، واحد كتاخذوه والثاني كتاخذوه فابور. المهم فيه 100 غرام، بحال كتقام عليكم 200 غرام ب 14 درهم و95، ثمن زوين، لان غير هنايا شفنا بان 150 غرام ب 14 درهم، alors que هنايا ماشي 150، 200 غرام ب 15 درهم، يعني بحال كتربحوا واحد 50 غرام. صافي هادشي اللي كاين من الاخر. من بعد غنشوفوا المواد التنظيف. هنايا على اليمين كاين هاد كاليون، هدايا ناقصين فيه 6 دراهم، ماشي شي حاجه. كاين هاد بيوتول ب 19 درهم، ناقصين فيه شويه. وكاين هاد la pâte lavante ناقصين فيها واحد 2 دراهم، صراحة ماشي شي حاجه، وعاطين فيها مع هاد القرعة الصغيرة ديال الصابون ديال المواعن. كاين هاد les lingettes ديال Compact كيبقاو ب 20 درهم، ناقصين فيهم ماشي شي حاجه، 3 دراهم. ال boîte ديال les mouchoirs حتى هي ناقصين فيها شويه، ولكن هي اصلا هذه الثمن ديالها زوين صراحه، لان فيها 600 ورقة ب 7 دراهم، راه ثمن مخير. الاخرين راه كيكون فيهم غير 500 وكيكونوا دايرين 10 دراهم، donc هذه راه زوين الثمن ديالها بغض النظر على ديك 2 دراهم اللي ناقصين. من بعد كاين la cire ديال l'épilation ديال 10 دراهم. هذه المشكل ديالها خاصكم ضروري يكون عندكم هذيك الماكينة ديالها اللي كتخشى فيها باش انها تذوب وتسخن. من بعد كاين هاد manche ديال ال balai كيدير 8 دراهم، وال serpillière كدير 10 دراهم، يعني بجوج بهم 18 درهم. وكاين هاد le سطيل هذا اللي فيه هذيك اللي كتقطر من الداخل ب 30 درهم، يعني هادو كيليقوا مع بعضياتهم، ضروري خص هادو مع بعضياتهم. من بعد كاينين l'électroménager، هو اللي بان ليا في هاد العرض، في هاد التتمة ديال العرض اللي عندنا. والله الا جابوا l'électroménager machine à laver ديال 2000 درهم، وهانتوما ناقص 1700 درهم اللي ناقصين فيها. تخيلوا معايا تقريبا نص بالنص. ولكن بلاتي نقراو شنو كاين في هاد la machine à laver. اول حاجة انها كتهز 7 كيلو ديال الحوايج، يعني ما كتصلحش vraiment العائلات الكبيرة اللي فيها بزاف الناس، خاصك ديري تصبينه وجوج وثلاثه. ثانيا هاد ال vitesse d'essorage اللي فيها ديال 1200، المهم هي مزيانه، ولكن كنصحكم باش انكم تنزلوها. الا خليتوها 1200 وخليتو la machine كدور ب 1200 مده طويله، ايام وشهور وسنوات، عولوا عليها غادي تخسر بالزربه. La machine à laver لا تستحمل 1200 تبقى ديما خدام بها، ما كاين ما احسن من 400، 600، 600 مزيان. يعني la machine à laver عولوا عليها غادي تطول عندكم، ما تخافوش عليها. من بعد شنو عاوتاني كاين هنايا؟ la classe énergétique مزيانه A+++، le débit ديالها كدير شوية ديال الصداع ماشي بزاف. Programme smart، قال لك programme antibactérie، هادشي زوين اللي كنسمع الصراحه. Prêt à verrouillage automatique، هادشي كاع اللي كاتبين هنا زوين. Programme silencieux، المهم هادشي صراحة زوين اللي كنسمع هنايا. كنتمنى ان ما تكونش شي حاجة مخبيه وسط السطور ولا ما بايناش تمايا. المهم هادشي كاع اللي مكتوب هنايا راه زوين. ب 2000 درهم. عاود 3700 درهم، يعني راه نص بالنص تقريبا. هذه تستحق التجربه. اللي خاصها machine à laver، 1 an de garantie لتحت، ماشي 10 سنين، sur le moteur، sur le moteur. ندوزو للتتمه ديال العروض اللي معنا هنايا. كاين هاد ال panier à pince à linge، panier ديال pince à linge ب 6 دراهم. و les pinces à linge ما دايرينهمش معاه، لا، غير ال panier بوحده. كاينه هاد التليليجه صغيرة كتبان، ولكن راه كتبان كبيرة في نفس الوقت، ما فهمت والو. هما كاتبين ثلاجه صغيره، ولكن انا اللي كنعرف ثلاجات صغيرة كيكون فيهم غير جوج ديال les étages فقط، وبعض المرات ما كيكونش فيها داك الفريكو. هذه تبارك الله فيها كلشي ب 1490 درهم. sûrement غتكون صغيرة bien sûr par rapport لدوك الكبار، ولكن راها كبيرة من الفئة ديالها. لا درنا على الفئة ديال الصغيورين راه كتبقى هذه اكبر وحده فيهم. المهم راه 96، كاتبين هنا 96 لتر، فيها عام ديال la garantie، puissance ديالها 60، classe énergétique A. المهم كتصلح لشي بلايصه، شي دار صغيرة فيها شي انسان بوحدو، شي شخص بوحدو اللي عايش، ماشي ديال عائلة نهائيا، ولا ديال شي بيت النعاس. كاين اللي كيدير ثلاجه في بيت النعاس ديالو. المهم ندوزو التتمة ديال العروض اللي معانا. كاين هاد ضاغط هواء كهربائي محمول. هذا قال لك اللي بغى مثلا، الله يحفظ، ال pneu ديالو تفش في شي بلاصة اللي بعيدة على شي station ولا بعيدة على موالين ال pneu، راه هذه كتصلح باش انها تنفخ لك ال pneu ديالك فين ما كنتي. كدير 279 درهم، ناقص 120 درهم اللي ناقصه. كاين هاد حامل ديال الهاتف ديال السيارة كيبقى ب 100 درهم، وكاين بخاخ ديال الروائح مع الاضاءة كيدار في الطوموبيل ولا فين ما بغيتو، كيدير 139 درهم عوض 169 اللي كان كيسوى من قبل. من بعد عندنا هاد المنظمات كما كتشوفوا، اللي ب 25، اللي ب 30، وعندنا حامل ديال القراعي ب 18 درهم. كاين هاد ال sucrier ولا bonbonnière ولا سميوه كيما بغيتو تسميوه، المهم وعاء زجاجي كيبقى ب 9 دراهم. لا، ما يمكنش تكون bonbonnière حيت صغيرة بزاف، فيها même pas 11 سنتيم، صغيرة صغيرة بزاف، كدير 8 دراهم و90. من بعد كاين هاد les serviettes كما كتشوفوا، ثلاثة ديال البياسات ب 25 درهم، وكاين هاد الفاطي، هادو ثلاثة ديال الفاطي ب 100 درهم. المهم راه العبارات ديالهم كما شفتوهم 90، 150، 50، 90، 30، 30. المهم داكشي صغيور. كاين هاد les sous-tasses ديال الخشب تا هما زويونين، 8 دراهم. وكاين هاد حامل ديال الطبخ يقدر يدار تحت من شي حاجة كما بغات تكون سخونه، كيدير 8 دراهم. كاين هاد كينقيو الخضرة ب 10 دراهم. وكاين هاد les étagères de rangement اللي فيهم ثلاثة ديال النيفويات ب 60 درهم، هادو يتركبوا في شي بلاصة ولا يتحطوا في شي بلاصة في الارض. المهم كاين عندهم بزاف الاستعمالات، المهم en plastique. وهذا المنظم هذا زوين الصراحه، كيعجبني بزاف، ديما كنقول ناخذو، كيدير 30 درهم في عوض 34 درهم. تقدروا تلقاو بكثر كاع من الثمن في بلايص اخرين. المهم هذا المنظم فين ما مشيتو غتلقاو، ضروري فين ما مشيتو غتلقاو، كيتباع، مهم بزاف بزاف. وكاين هاد الغطا هذا ب 33 درهم. وكاين معانا هاد واحد النوع اخر ديال الغطا داير 60 درهم، هذا داير 33 درهم وهذا داير 60 درهم، هذا ناقص 40 درهم وهذا ناقصين فيه غير 17 درهم. donc هنا غنكون وصلنا للنهاية ديال العروض ديالنا ديال كازيون اللي كما قلنا بداو 6 نوفمبر وما غيساليو حتى 12 ان شاء الله. نشوفكم على خير، يلا بسلام عليكم.